مساء الخير أو صباح الخير، أي وقت تشوفوها. عزيزاتي، صديقاتي، خواتي، بناتي، شلونكم؟ شنو أخباركم؟ أنا انقطعت فترة لأن كنت مريضة وهسه رجعت. وهاي الوصفة يعني مهمة ومفيدة للجسم، وتفيد اللي واحد عنده قحة أو السعال احنا نسميه بالعراقي. فهذه مفيدة وصفة يعني، خصوصا احنا هسه بهالوقت هاي مات المرض هذا طلع لنا، واللي الناس كلها مرعوبة منه. فواحد حتى يحافظ على صدره من القحة، فهذا علاج يعني علاج مجربينه ومفعوله كل الزين، ومن مواد بسيطة موجودة بالبيت، وهي النشا والماي فقط. فأني من أقول علاج القحة ما أقصد بين واحد يستعمله وما يروح للدكتور، وإنما يروح بس هي كمساعدة، يعني نعرف هاي الأشياء حتى من قبل أهلنا يستعملوها، تساعد الصدر، تنظف الصدر من القحة من البلغم. وهي موادها هذه ملعقة نشا، ملعقة طعام نشا، نحلها بماي بارد. أول مرة هاي حليناها بماي بارد، بعدين شنو نسوي؟ حليناها بماي بارد، نجيب ماي حار فوقها كوب إلا ربع، نجيب ونخوطها ونشربها، نخضها ونشربها. وهذه تكرر العملية 3 مرات 4 مرات باليوم. هذه تساعد تنظف الصدر، خصوصا هذه اللي عنده قحة وتزعجه بالليل، فمن يستعملها حتى بالليل ما تزعجه كلش. يعني ما أقول أنا من أول مرة، فأنا حبيت أنزل هذه الوصفة وهي أجت بوقتها يعني. وإحنا خصوصا هسه إحنا نخاف، يعني أي واحد يصير عنده قحة يرعب ويخاف من هذه اللي صايرة الظروف اللي عندنا. فهذه يشربها واحد يقرأ الحمد مرة للاحتياط، يعني صورة الحمد هي مفيدة، يقرأها على القلاص وينفخ ويشربه ويقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهذا الشفاء. وهذه وصفتنا لهذا اليوم، وهي ملعقة طعام نشا بقليل من الماء. أول مرة نحله بماي بارد، يعني احنا تدرون النشا من نسويه بماي حار يكتل، فنحله نسميه بالعراقي نحله، يعني نخليه يصير سائل ويا الماء ينمزج. من المزجة بعدين نجيب قلاص، تقريبا قلاص إلا ربع، لأن احنا شوية حاطين من هنا ماي بارد، ونفرغه ونخوطه ونشربه يوم 2 3 باليوم، خصوصا قبل النوم. كلش مفيد. وشكرا حبايبي، أي استفسار أي سؤال أنا مستعدة، وإذا عجبكم الفيديو دوسوا لايك وسبسكرايب، وأي شيء أنا حاضرة. شكرا، مع السلامة.